ساب التمثيل واعتزل الفن نهائيا وفتح مطعم بيتزا علشان ياكل منه عيش، والجمهور بيدعمه وعايزين يروحوا له المطعم. وسلام رد بتعليق صادم منه. جدل كبير شهدته السوشيال ميديا خلال الايام اللي فاتت بعد انتشار اخبار بين المتابعين عن اعتزال محمد سلام للفن والتمثيل واتجاهه لفتح مطعم بيتزا. فيا ايه الحقيقه؟ هل فعلا سلام قرر يسيب الفن ويفتح مطعم بيتزا؟ موضوع محمد سلام بدأ بخلافه مع الفنان بيومي فؤاد بعد ما رفض سلام انه يشارك في مسرحيه زواج اصطناعي اللي هتتعرض في موسم الرياض وبيشارك فيها الفنان بيومي فؤاد. طلع في فيديو وقال انه مش هيقدر يعمل كده بسبب تأثره باللي بيحصل في الاشقاء. طبعا موقف سلام استفز بيومي فؤاد خاصه بعد ما تم استبداله بالفنان محمد انور والجمهور هاجمه، فقرر بيومي يطلع على خشبه المسرح بعد انتهاء العرض ويدافع عن انور وينتقد سلام. ومن وقتها وصداقه الاتنين اتدمرت وما جمعهمش ولا مشهد في مسلسل الكبير قوي. وبعد ازمه سلام وبيومي فؤاد لما انتهت، لاحظ المتابعين والجمهور انه مختفي تماما من الساحه الفنيه، ما ظهرش في ولا فيلم ولا مسلسل من وقت مشاركته في مسلسل الكبير قوي. فحس الجمهور ان اختفاء سلام مقصود وفي حمل عليه من المنتجين والممثلين انه ما يظهرش في اي عمل ليهم علشان يجبروه على الاعتذار لتركي آل الشيخ، خاصه بعد ما اعتذر عن مسرحيه موسم الرياض وحطوهم في موقف محرج. وتاكدت توقعاتهم بعد ما طلع منتج معروف وقال ان سلام مش هيطلع في اي عمل فني الا لما يعتذر لتركي الاول. وقتها انتشرت اخبار ان سلام وبعد حمله المقاطعه اللي عملها المنتجين والممثلين عليه قرر يعتزل التمثيل ويسيب الفن بشكل نهائي ويفتح مطعم بيتزا خاص بيه علشان يكون عنده مصدر رزق يقدر ياكل ويشرب منه. بدأ المتابعين والجمهور يسالوا عن مكان المطعم علشان يعملوا له دعايه ويروحوا، لكن المفاجاه ان سلام ما عندوش مطعم بيتزا ولا حاجه، وان اللي كل انتشر عن الكلام ده مش حقيقي ومجرد اشاعات بسبب اختفاء سلام عن الاعمال الفنيه فجاه. وقرر سلام بعد انتشار اخبار امتلاكه مطعم بيتزا انه يطلع ويرد على الكلام اللي اتقال، واكد في رده ان ما عندوش مطعم ولا حاجه وان مصدر رزقه الوحيد هو الفن. واختفى خلال الفتره اللي فاتت بسبب عدم عرض اعمال عليه سواء مسلسلات او افلام، وانه بيتمنى يشارك في اعمال فنيه كتير الفتره اللي جايه لانه بيحب الفن والتمثيل. اما المخرج الكبير محمد فاضل قرر يتدخل في ازمه سلام، خاصه ان ما بقاش في اي اعمال فنيه بتتعرض عليه بسبب ازمته الاخيره، وطلب من الدكتور اشرف زكي نقيب المهنه التمثيليه انه يتدخل عشان يحل ازمه قله اعمال الفنان محمد سلام خلال الفتره الاخيره. وقال: العزيز الفنان اشرف زكي، الحل الهادئ لهذه المشكله بقدرتك الفائقه على الحوار وبصفتك الشخصيه وليست النقابيه. اقدر انشغالاتك في مهرجان العالمين، لكن ربما كان هذا المهرجان باجواءه الوديه الفرصه الطيبه لمهمتك. فيا ترى اشرف زكي هيتدخل فعلا ويحل ازمه سلام ولا يختفي تماما عن الساحه الفنيه؟